اش واقع، ما عرفتش اش واقع. انا يمكن داكشي اللي درنا لهم في الدار البيضاء ما نقولش لك. انا انت كتشوف بعينيك الرئيس كاين وسط الملعب، انا ما غاديش الرئيس وسط الملعب تيضرب اللعابه بالرجاء امام الحكم، تيضربهم من سنة mi-temps تيضربهم ال commissaire de match كياكل ما شنو تياكل الحيوان دخل وصافي. هادشي اللي كاين. كاينه 10 ديال الاصابات، كاينه 10 ديال الاصابات. دابا les ambulances هما كاينين، هما راه جاو، راه حنا عيطنا لهم. ال consul راه تيشوف بعينيه، كيشوف هادشي اللي واقع. الامن اللي كيضرب الله اعلم، انا ما عرفتش علاش. انا راه كنا تضرب، انا ما عرفتش، انا ما عرفتش، ولكن علاش ما عرفتش، انا ما عرفتش علاش. ولكن نقول لك من الرئيس راه مسجل، انا كنعرف شنو تنقول، راه مسجله القناة الرياضيه، مسجله. من رئيس فريق تيقول على لعابه الرجاء والمسؤولين نتوما اليهود، وبلا ما نقول لك الكلمة اللي كان اخرى. donc هذه مسالة اللي خطيره، راه الرياضية مسجله كلشي، راه غادي تخرج داكشي اللي كاين. والله راه حشومه وعيب وعار انك تجي لواحد البلد اللي واش هادشي الله ينصر وكما مثلا قتلونا. هادشي اللي بقى، هادشي اللي عطا الله.